إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم البح عبد المالك. من طبيعتي ديما كي لما نصيب حاجة تضر المجتمع، سواء من الآفات الاجتماعية ولا من التصرفات الغير مسؤولة، سواء للأشخاص أو للمسؤولين أو دائما كنت لا أتأخر في التبليغ، سواء كتابيا لرؤساء الإدارات هذه المسؤولة على هذه الأفعال، أو إلى السلطات المدنية أو العسكرية، بنية إن شاء الله نحاولوا كش ما نحسنوا، ولا إن شاء الله كش ما نحاولوا نخليو الوازع الديني ولا الضمير يستيقظ للتصدي والوقوف إلى ضد كل هذه الظواهر، ومحاولة تحسين الواقع المعيشي والاجتماعي اللي رانا نعانيو منه يوميا للأسف الشديد في المجال التجاري وفي السوق المفتوحة لبلادنا. يعني اللي جا يدير كما يقولوا نصبة ويسترزق، والشعب الجزائري يشري ويستهلك. وهذه المسؤوليات باللي معروفة لمن تعود، يعني مسؤولية مراقبة النوعية ومراقبة المطابقة الصحية ومراقبة لجميع المنتوجات الموجهة للاستهلاك. نتمنى من الله عز وجل أنه يستجيب لنا ويوقظ الضمير المهني في الجهات المعنية. لفت انتباهي عند واحد الصديق الصباح هذه علبة سجائر من النوعية المهربة طبعا. وعندهم جماعة تاع التجارة عندهم قائمة بالسجائر المحظورة، محظورة البيع، بحكم أنها غير خاضعة للتعريفة وفي نفس الوقت ما هيش مستوردة بطريقة قانونية. هذه العلبة تاع السجائر على واش راني اليوم درت فيديو غير عليها، يعني باقي معروف، يعني معروفين الأسامي كما البون وشاكلته. هذه العلبة نتاع السجائر اسمها أدج كما راكم تشوفوا. هذه العلبة السوداء أدج، السجائر نتاعها صغار على هذا الشكل. هاي السيجارة نتاعها صغيرة، يعني فين صغيرة. الغريب في الأمر ماهوش هذا، أنه لما قلبت هذه العلبة ما لقيت فيها لا مصنع، لا كاين كود بار يعني يحمل رقم الدولة المصنعة، ما عدا عبارة صنع برخصة من كوريا. حتى الغريب في الأمر أنه كوريا ما هيش مكتوبة لا كوريا الشمالية ولا كوريا الجنوبية، يعني سيجارة مجهولة المصدر، سيجارة ما عندهاش المصنع شكون ولا من عند من جاية، ولا ما تكون مهربة بصح ما عندهاش المصدر المعلوم. الحاجة الخطيرة هو أنه هذه السيجارة لما فتحتها وجدتها تحتوي على مادة سوداء، دي طاش نوار ما بين الفلتر وما بين التبغ المراد تدخينه. هاوليكم تشوفوها، هاوليك نقربها للكاميرا واكتبها. مادة سوداء مجهولة المصدر. هاي واضحة، هاي المادة السوداء دي طاش نوار، مادة سوداء، رغم أنه هذه السيجارة ما فيهاش ليغو. على واش ندارت هذه المادة السوداء ما بين التبغ المدخن وما بين المصفاة؟ الله أعلم. وبالتالي هذه المادة السوداء قادرة تكون سم ألون تيرم، يعني يقتل ألون تيرم، يقتل على مدى بعيد. الرجاء من السلطات حجز جميع هذه السجائر وإخضاعها للتحاليل، لأنه هذه المادة هذه قادرة تكون سم، لأنه هذه السيجارة ما فيهاش ليغو، الطعم هذاك اللي يديروه كما في السجائر المعروفة يعني.
شكرا والسلام عليكم خوتي.